Good morning boys and girls. صباح الورد والياسمين عليكم شباب وصبايا. معاكم طارق من hosheh.com. أيمن قطان. هلا كيف الأوضاع؟ كيف الياسمين؟ شخبار قعريته الياسمين دبحة. بحب أصبح على الناس بطريقة هم هيك. غير ليش ياسمين؟ صباح الورد والياسمين، شو بدك أحلى من هيك؟ في أشياء غير الياسمين. في جوري، في صباح الجوري. كيفكم يا جماعة؟ شو بدنا نحكي اليوم؟ في إشي شوي متغير هون أيمن، صح؟ مش عارف شو في إشي صاير. شو يا شباب؟ في فرق ما بين ال What's going on؟ أول إشي بدنا نحكي فيه، أول شيء طلع اللي عندك خلصني، لأنك طلعت فيها فيديو والناس عم بيحضروا وبعتوا دايركت مسج لكل الشباب والصبايا واللهم لا شماتة. طلع اللي عندك خلصني يلا. أنت اللي بعت الصبايا. أنت يا حبيبي اللي عملت لي واحدة I told you so وعمرك في حياتك ما تتحداني. She lost one round. حضرتوا شفشنكو مع مايا والله شباب؟ She lost one round. مان أنت إيش حكيت أول فايت؟ حتروح على المستشفى. أنا فكرت هاي آب، هذا أنت صوت أنت عامله لحالك؟ حيحملوها. شو طلع هذا صوته؟ والله فكرتها آب فويس تشينجر، طلع هو هيك صوته. I'll admit. اوعى تتحداني. هذا كله مش فويس تشينجر. هذا كان فلتر. I'm gonna admit that I was wrong. I was right in that Shevchenko was gonna win and she won. My prediction was Shevchenko was gonna destroy Jennifer Maia first, maybe second round, knockout, and it would be a bloodbath. Jennifer Maia surprised me. I think she surprised everyone. I think she surprised herself. Because that was, she took a round off Valentina Shevchenko. Ayman said she was underrated. I think he was right. You think? I was wrong. 1-0, I'll take it. طيب بس ندخل هلا بالجدي. The next one that's coming, by the way, the next challenge, the next challenge that's coming is the one that we had last week when we talked about Hamza Chimaev. طيب خلينا نحكي هلا بجدي. أظني أنا شفشنكو الناس هلا عم بيبعدوا عن how good she was وعم بيركزوا على قديش مايا shocked people. She lost one round. مزبوط يا بس still خسرت جولة والناس كلها انهبلت. بس that's big in Shevchenko's world. She lost the round. Yes. كمان كان حاطين مصرياته على شفشنكو خف عقله. هذا في واحد كان حاط $12,000 عشان يطلع الدور عشان يربح 500 $600 $600 حط $10,000 عشان يربح 600. ولما خسرت الجولة الثانية هذاك تلاقيه ودع. تلاقيه كان عم بكاكي مسكين. بدي اعرف مين هو هذا. ما انا بدي اعرف مين هو الجحش. طيب فهاي كانت فايت حكينا عنها. بصراحة جينيفر مايا صدمتنا، صدمت حالها، صدمت العالم، صدمت شفشنكو. بس احنا عم نحكي على مقاتل او مقاتلة بهذا الكيس من كتر ما هي منيحة الدنيا قايمة قاعدة عشان خسرت جولة. مزبوط. اخذ 1-0 بالنسبة لشفشنكو وجينيفر مايا لانها خسرت جولة. ورجيهم كيف الصفر شكلها هيك دويرة دوحة جاييني على البيت بكعكة. حتصير 1-1 لما ليون ادواردز ينازل حمزة شمايف. هاي خلصنا منها. بدنا نحكي هلا عن بيريز ضد ديفيدسون فيغوريدو. هو مفكر ليون حيفوز على حمزة. مجنون. هاي حكينا فيها كثير، خلص قلت لك مجنون. هاي حتصير 1-1. بدنا نحكي هلا على ديفيدسون فيغوريدو ضد أليكس بيريز. خلينا نسكر هذا ال 255. احنا عم نسكر 255. This is the 255 recap. Did you know that this fight was not supposed to be with Alex Perez? Yes. It was supposed to be with Cody Garbrandt. Garbrandt fell out because ripped bicep. Of a bicep tear. Because of a bicep tear. And then everybody thought that it would go to Brandon Moreno. Brandon Moreno was overlooked. And it went to Alex Perez. Alex Perez and Brandon Moreno, did you know, have the same manager. نفس المدير. إشي غريب جدا. المهم unbelievably dominant performance by Deiveson Figueiredo. Yeah.
that was destruction of the highest order. He's the bad boy. He is a bad man. وهو هلا رح يصير في شيفت فوكس من من اللايت ويت ديفيجن على الفلاي ويت ديفيجن هلا. اتوقع ديفيسون فيغريدو حيعطي الفلاي ويت ديفيجن شخصية. شوية مين كان قبليه؟ شوية لون، شوية حركة. مين قبل كان عندك هنري سهورو ومايتي ماوس. اوكي نحكي مايتي ماوس. مايتي ماوس كان دوميننت كم من سنة؟ مليون سنة. بس the problem with him is he was a nice guy. Too nice, softly spoken. He was a nice guy. ظريف، ما عمل حركة. everyone was trying to be nice to him and he's a nice guy فكان الموضوع كله ملل. هلا عندك شوية ديفيدسون فيغريدو أعطى شوية زي ما قلت لكم في واحد شرير. بس اجى بيناتهم برضه سهودو زنخت معه شوية. هو بس برضه أنا بفضل زناخة هنري سهودو عن الفانيلا الأبيضاني اللي خلص يعني ديميتريوس جونسون. فاهم؟ لو شفته في الشارع هلا مش هتعرفه. لا بعرف. اوكي بس ما اعطاش يعني ما كان في ما كان في unbelievable fighter. Skills wise. هيو بوان. Wouldn't you love to have Demetrius Johnson back right now against Davidson Figueiredo? No. Oh man, I would love to see that. خلاص. I would love to see it. I would love to see it. I'm not gonna lie. I would love to see it. المهم. Absolutely dominant performance by Davidson Figueiredo. Alex Perez got smashed. You know. Brandon Moreno. Bad matchmaking. Brandon Moreno, who thought he would be on the same card, ends up fighting who thought he'd have that fight, ends up on the same card fighting Brandon Royval. Drops Royval, or the fight goes to the ground. Did you see Royval? Why was he on the prelim? Did you see his dislocated shoulder? Royval's dislocated. Yeah. Oh my God, that looked awful. He's on the ground. He pops his shoulder out. Brandon Moreno's on top, giving it to him. It was terrible. Fight finishes. Brandon Moreno gets on the mic. The title shot should have been mine. I should have the title shot. They overlooked me. Blah, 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 Cody Garbrandt. What happens? It goes back to Davidson Figueiredo. He comes out on stage. Not 4 hours after he just defended his title. And he goes, yeah, I'll give it to him. Let's go. December. Not even a month. 3 weeks. 3 weeks. Between 3 weeks to a month. أسرع turn around باليو اف سي هيستوري. مش بس تايتل ديفنس. فيش غير حمزة اللي عمله. مان ما صار بنفس الليلة. نفس الليلة. اللي صار براندن مورينو تعرف شو حكى لهم؟ قال لهم استنى خلوني أفكر. هو لحاله انصدم. هو لحاله مش مصدق. يعني لما رجعوا قالوا له by the way Davidson Figueiredo just said yes he'll give you the fight. Brandon Moreno was like, I just had a fight. Am I going to be ready for a title shot in 4 weeks? He was like, just give me a second to think about it. And then his coach was like, what are you thinking about, you idiot? Take the fight. Man, bad ass. وأول مرة بالتاريخ أظن Dana White بيعمل matchmaking on fight night. Dana White never says don't ask me who is fighting who the night of the fight, and this is the first time ever. Dana White goes, you know what? We're not sending him home. He's staying here, and he's fighting Brandon Moreno in 256. Insane, man. If you don't have respect for anyone, you need to have respect for Davidson Figueiredo. He made it interesting. أول مرة بيعمل matchmaking on fight night Dana White. ليش؟ لأنه عارف إنه يان fell out of the Peter Yan. Yeah. Fell out, right? Yeah. He's not fighting anymore. لا different excuses, visa issues, health issues, personal issues. ما حدش عارف شو القصة بالضبط يعني. أظن injury كانت. وبدهم مش يحكوا. بدهم يغطوا على الموضوع. ممكن. بس. For knowing that Aljamain and Yan fell out, he needs some excitement. على طول he just made it. Man, you have to feel for Aljo. You have to feel for Aljo. Aljamain? Yeah. Come on, man. What's it gonna take? Yeah. What's it gonna take? Yeah. What's it gonna take? Haram Maskin. I feel for Aljo. Hopefully he'll get a shot soon. They're saying now January, February. No, I think March. They'll reschedule that fight. Let's see it. I hope it happens. Inshallah. Just to close this conversation off, Davidson Figueiredo,
Mad respect. Mad respect. Mad respect. What a move. What an absolute gangster. That guy is a gangster. Yeah. Full stop. Yeah. And a small little thing that happened بعد الفايت البوست فايت press conference لما اعلن دينا وايت performances of the night و fights of the night ما حط المين ايفنت ما حط performance of the night لفيجريدو. لا. فكل حدا انصعق انه ليش ما اعطيتني البرفورمانس اوف ذا نايت، وكل حدا صار في دردشه. اريل حلواني طلع انه وات ذا هيك از جوينج اون. شو عمل دينا وايت؟ حط المصاري $50,000 بوكلي قال له تفضل I made a mistake. انا عادي كل يوم بيجي واحد بيعطيني $50,000 بوكله. اذا حكى معي مديري قال لي وينك، بقول له $50,000 بتجيب لي اياهم عشان اطلع عشان اوصل باب البيت. تخيلوا. ما He said gangster. I made a mistake. ما بحكيها كثير هاي دينا. لا ما بحكيها. Man, he's saving the division, and he's bringing that division of the UFC into a whole new stratosphere. Yeah. Mad respect, Davison Figueiredo. If you don't love the guy, you're an idiot. Yeah. All right. So that closes off. The last one before we close off 255. Joaquin Buckley. If you guys remember, Joaquin Buckley is that guy who the video of him went viral all over the world. He was in a fight. I can't even remember the name of the opponent. That's how much it doesn't matter who that guy was. His opponent grabs his leg. Joaquin Buckley picks up his other foot off the floor. Now he's fully airborne. No part of him is touching the ground. Back spinning heel kick into the guy's face. Knocks him out. This thing goes viral. It's viewed by millions, shared by millions. Best knockout in UFC history. Best knockout, in my opinion, it's got to be in MMA history. It's got to be top. For me, it's top 10 for sure. No. Maybe even top 5. Top 1. It was amazing. Yeah. They turn him around. They put him against this kid Jordan Wright. Now Jordan Wright's no joke. Jordan Wright was undefeated when Buckley stepped into the cage with him. And that was a real test. Is this Joaquin Buckley guy just a viral moment? Did he get lucky with a lucky kick that nobody had seen before and he just did something that nobody had done? Or is he for real? And man, did he prove he was for real. Yeah. Man, did he prove he was for real. Joaquin Buckley got on Jordan Wright, and it was a smash fest. Buckley's starting to look more of a well-rounded MMA fighter. Did you see the body on the guy? Yeah. He's showing, jacked. He's showing patience. He's showing maturity. And he's a young guy. He's young and he lost badly at the beginning of the year, right? Yeah. So let's watch out for Joaquin Buckley. I think he's a contender in a very difficult division. Absolutely. Yeah. It's very difficult. It's a stacked division. Yeah. It's a stacked division, but beautiful fight. Awesome to see. Nice to see him back up that viral moment with something that was real, and Jordan Wright was real. So that was awesome. I think that caps off 255. That caps off 255. All right. طيب, now we wrapped up 255. خلينا نحكي شوي على upcoming fights. شو رأيك؟ اوكي. هلا مفروض كان يصير كورتس بليدز مع ديريك لويس. صحيح. بعد كم من ساعة. وتكنسلت. راحت علينا الفايت بقى، انا كنت متحمس. كورتس بليدز كان بهدل ولا انا من غير اذا لاكي بانش اجى. انا من عشاق ديريك لويس. لاكي بانش. I love Derek Lewis. شفت اخر كم فايت كان خسران و somehow he gets the knockout. That's why they call it's a fighter's chance, right? Yeah. Man, Derek Lewis, look, the highest knockouts for a UFC heavyweight is Derek Lewis. The highest takedowns for a UFC heavyweight was Curtis Blades. And Curtis Blades he's a wrestler, Division 1 college wrestler. So that was going to be a classic wrestler versus striker fight. بسيطة بنشوفها لقدام. أنا بالنسبة لي ديريك لويس كإنستغرام في كل اليو اف سي أكثر واحد بضحك. رقم واحد مان. بضحك. البوست فايت انترفيوز تاعونه. شباب احضروا ديريك لويس تحشيش. Oh my god, man مش طبيعي. Hey Derek, مع Joe Rogan. Hey Derek, why'd you take your shorts off? My balls was hot. Come on, man, come on. I love for that reason and for that reason alone, I'm always going to go for Derek Lewis, no matter who he fights or when he fights them. Yeah. That's now cancelled. In stepping me and عندك Anthony Smith and Devin. Yeah.
أنثوني لاين هارت سميث. انا حزنت عليه اخر مره والله الصراحه. أنثوني مش سميث آخر مرة اللي قبليها مع جلوفر تشيرا. بوف. هلا آخر مرة كانت نص مصيبة. بس الفايت مع جلوفر تشيرا كانت مصيبة. ما مصيبة. كان عم بياكل اسنانه عم الماوث بيس. بتمضمض باسنانه. الماوث بيس تاعته مش عم بتضل في تمه لانه اسنانه هروا. شباب احضروا فايت مش طبيعي مان. جلوفر ضد لا هاي انا بالنسبه لي من كل الفايتس اللي حضرتها في 2020 هاي اكثر وحده كانت عباره عن حرام مان مجزره. كان لازم يوقفوا الفايت. مذبحه مان. تو ماتش هاي بالنسبه لي كانت بيرفكت اكزامبل اوف وين تو ستوب ا فايت. وانا محل هلا مع انه اي لاف واتشينج انثوني سميث. ناقصه إشي. لاين هارت. ناقصه إشي. عنده لاين هارت. ناقصه إشي. بدك توصل لمرحله تسال حالك سؤال: حفوز يوم من الايام بالبطوله ولا لا؟ Am I gonna win the belt or not? He has the heart to win the belt. He doesn't have ما عنده Doesn't have the skills. قدرات to back it up. مع انه he's super entertaining. شوف شو عمل فيه جون جونز مثلا. ما بعرف. fighting an amateur. ما أظن أنثوني سميث has what it takes to. I'm gonna watch it because I've never missed an Anthony Smith fight, but at some stage I want the young man to. He will never get the belt. I want him to consider what he wants to do with his future. ولا عم نحكي عنه جلوفر تشيرا 41 سنة عمره. Man, Glover وحش. Glover وحش. اللي عمله he proved Dana White wrong. More than once. Dana White كان بده يحاول يقول له إنه خلاص it's time to retire, it's time to هذا. طلع شو عم بيسوي جلوفر تشيرا هلا مين كانت آخر فايت؟ مع تياغو سانتوس. تياغو سانتوس من الناس اللي المفروض كانوا فازوا على جون جونز. كانت controversial decision. حاطينه يخسر كانوا. يعني كانوا حاطين جلوفر تشيرا مع تياغو سانتوس على اساس انه جلوفر تشيرا يخسر ويجي دينا وايت ويقول له اسمع كفاها المولى شيل اغراضك ويلا روح. مزبوط. الفايت اللي قبليها كانت مع أنثوني سميث. الفايت اللي قبليها كانت مع أنثوني سميث. دمره، فجر وجهه بوكسات، جاب أجله، حطوه مع تياغو سانتوس على أساس يخسر ويقولوا له يلا روح. بهدل صحته. بهدل تياغو سانتوس وقعد هيك قال لهم اوكي يلا وين التايتل فايت. تخيلوا هون المصيبة. جلوفر تشيرا ياخذ التايتل ويتقاعد على عمر 42 على 42 سنة. يقول لهم ثانك يو فيري ماتش مع السلامة. حبيت الاكسسوارز يلا باي. بس هون المصيبة ايمن. هون المصيبة. ليه؟ لانه جلوفر تشيرا هلا وصل حاله لمرحلة انه بالفعل المفروض ينافس على البطولة. طب خلص صح؟ ودينا وايت كونفيرم. ودينا وايت راح قال انا بدي اجيب إسرائيل أديسانيا. قال بده هلا هم قالوا ذا نكست فايت حتكون إسرائيل أديسانيا ويان بلوهوفيتش. طب يقعد هلا جلوفر هلا يان بلوهوفيتش حيعمل زيه زي اي تشامبيون 205 حيعمل فايت في السنة كتير وتنتين. طب جلوفر تشيرا اليوم عمره 41 سنة يستنى إسرائيل أديسانيا ينافس ضد يان بلوهوفيتش ويمكن يفوز يمكن لا. خلينا نقول خسر somehow. خلينا نقول خسر. يقعد جلوفر تشيرا يستنى كمان 6 أشهر ل 8 أشهر لينافس على البطولة. إذا أديسانيا فاز على بلوهوفيتش the turnaround will be very quick. هيك رأيك؟ بحب أديسانيا بحب السرعة. يلا بده ياخذ كل الريكورد صح؟ سمعت إشي عن بده يطق على جون جونز. هلا أنا بالنسبة لي حرام يعني من هلا إذا ما بتعرفوا الباك ستوري شباب بس نخبرهم شوي شو عم بيصير. استنى نحن عم نحكي صيني للناس هدول. استنى قبليها بدك حتى لو انت مش عارف مين هو جلوفر تشيرا او انت مش عارفه مين هو جلوفر تشيرا عمره 41 سنه وصل حاله لمرحله انه ينافس على بطوله العالم. جايبين له جاي واحد من فئه ثانيه من فئه وزن ثانيه ينافس على البطوله اللي هو المفروض ينافس فيها ضد البطل يان بلوهوفيتش. سؤال بطرح نفسه انت بدك تشوفها من منطلق جلوفر تشيرا. انا هلكت اخر كم سنه لاوصل لهون. جايبين لي هذا في حياته ما نزل في الديفيجن تبع 205 ينافس على البطوله اللي انا صار لي 3 سنين شغال عليها. حرام. انا بالنسبه لي فعلا حرام. المفروض جلوفر ينحط قبل أديسانيا.
خلي جلوفر ينافس عليها، فاز او خسر بعدين يجيبوا له اديسانيا. بس مش يجي هذاك بين يوم وليله قرر انا خلص طالع من ان شاء الله من ال 185 ديفيجن رايح على 205 وحنافس. اذا نايم اسمه كبير مصاري دوميننت تشامبيون كمان. لا دوميننت تشامبيونز دائما بس ديفيجنز اتس ا ماني فايت. ليك لا اتس ا ماني فايت. بس نوت انت من ديفيجن لديفيجن تكون تشامب. دائما قل لي اي تشامب طلع من ديفيجن لديفيجن وما اخذ تايتل فايت. دائما ما اختلفنا ياخذ بس مش هلا. بس حبيت فكرتك. حطوا جلوفر الاول. حطوا جلوفر هو بيجي بيقضي على حطوا جلوفر الاول. يا زلمه عمره 41 سنه وتعب، حرام اعطوها الفرصه انه ياخذ البطوله. يمكن اخذها. ايش دينا وايت شو بتسوي فيه الزلمه؟ هو دينا وايت متابعنا كثير. عمو دينا انكل دينا عمو دينا. يان بلاهوفيتش versus جلوفر تشيرا should happen before Israel Adesanya. هلا بدك ترجع في التاريخ، تفضل ارجع في التاريخ فهمهم احنا عن شو عم نحكي. طيب كثير منكم حابين الفيديوز وحابين هالكيمستري وحابين كيف دائما حابيني انا وانا جايب معي هذا العياء جايب معي هاي الاكسسوري وانتم حابيني انا ومش مشكله. انا كمان بحبكم. بس المشكله انه الشباب مش فاهم شو عم نحكي. الشباب والصبايا. انا بس احكي شباب بترجمها من انجليزي. لا guys. لا مش جايز. ما في انا في بنات بقولوا ما عندنا جايز. انا بشغلي اوكي ديبارتمنت 7 بنات وبتقول لهم جايز. بقول لهم هي جايز جود مورنينج جايز. شو نحكي طيب؟ كلمه. ليش كلمه؟ ليش ما نفرق ما بين الجنس اللطيف واشكالك على هالبوز المعفن. Good morning ladies. سمعتوا كيف بحكي معي؟ Good morning ladies. سمعتوا كيف بحكي معي؟ مش جايز. معفن. morning guys. بنات good morning ladies. هيك خليك شوي لطيف. هذا الجنس اللطيف. فيش ألطف مني أنا. عن بوزك على هال المهم خلينا نرجع. طيب بس ما بدي أنا هيك أحكي كتير مطوراً على الهيستوري أوف UFC و MMA وهذا. شو يعني الفنون القتال المختلطة؟ شو معناها؟ هذا انت رجعت لسنة 1810. انا بدي اياك تحكي على 185 و205 وإسرائيل أديسانيا ويان بلاهوفيتش. نحكي بس شباب شوية للي ها جديد على الساحة. جديد على الطبخة. اوكي. MMA ميكس مارشال مش عتعود في السوق. ميكس مارشال ارت شو يعني؟ فنون القتال المختلطة. حلو. شو يعني؟ هلا زمان تذكروا زمان انتم مواليد الثمانينات زينا. اسكت. ايش اسكت؟ بتحكي لهم يا اخي انت مبين عليك مواليد الثمانينات، انا مبين علي صغير. يا الهي جد عم بحكي اواخر الثمانينات يمكن اوائل التسعينات. مين شكله؟ يمكن هيك. مين شكله؟ ستي الله يرحمها كانت تقول عمرك في حياتك ما تصاحب الأقرع ولا تاخذ منه نصيحة، لو ربك بحبه كان خلى راسه صحيحة. الله يرحمها. المهم تفضل. تعيش. فوت في فنون القتال المختلطة. شو معناها؟ هلا الزمانات نحن صغار كنا نحكي الكاراتيه احسن من البوكسينج احسن من الرسلينج، المصارعة احسن من التايكوندو. انا بقطعك، انا بضربك بوكس، انا بلعب شوتوكان، انا بلعب تايكوندو، انا احسن منك، انا ملاكم، انا بعمل كيك بوكسينج. يعني الخلاصة اجوا بهالسبورت هالرياضة سموها MMA. استنى بتعرف جيبوا كل شيء. تعرف على ايامنا بدون ذكر شو هي ايامنا، شو كان السؤال اللي ينطرح في ساحة المدرسة تقريبا بشكل يومي؟ لو بروس لي قاتل محمد علي كلاي او لو فان دام مين بيفوز؟ قاتل رامبو. لا عن جد كم مرة كنا نسأل لو بروس لي نزل ضد محمد علي كلاي مين بيفوز؟ هذا كونغ فو ما بعرف شو وهذا ملاكم. بعدين دخلوا عليها، كنا طبعا اللي كانوا يحضروا WWE على ايام WWE و WWF. لو نزل هالك هوجن ضد فان دام شو ممكن يحصل؟ بخلعوا شلول. بالضبط دبل كيك. فهذا السؤال ما بين مصارع وملاكم
ملاكم وكيك بوكسر وتبع كاراتيه وتبع تايكوندو. اجت اليو اف سي بالام بوائل التسعينات وقالوا له يلا اجابوا السؤال وانس اند فور اول، يسكروا الموضوع. بس احضروا يو اف سي 1 وتفهموا كيف كانت القصه. طبعا ما كان في رولز. لما تشغلوا يو اف سي 1 حتلاقوا غبره طالعه من التلفزيون. نفس الفايت كان نفس النايت تخلص كل تورنمنت ويدعسوا على رؤوسهم وهذا. وبعدين قالوا لا مش هتزبط هيك، بدنا ناخذ لايسنسنج، بدنا هذا. فشوي شوي مش شوي بسرعه صارت ايفولد انتو ريل سبورت مع رولز مع ريجوليشنز مع راوندز. ما كان في راوندز زمان مثلا. صحيح صح، ضلك اشمط فيه على واحد. فتغيرت وتحسنت ودخلت الاثليتيك كوميشن، وصار في طبعا قبل الدراج تيستينج كانت احلى ايام. لما كانوا كل واحد فيهم مش يطلع 64,000 ابره وداخل على الحلبه، عضلاته طالعه من عضلاته عندها عضلات. طربوسه نص صباح. ما فيش اسمع من الطربوس من الدال للكتف هيك عضله هيك عادي. طبعا هذا الحكي كله راح واختفى، وصار في اثليتيك كوميشنز، وصار في دراج تيستينج، وصار في اساده، وصار في الخ. فهن اليو اف سي هذا اليو اف سي كبروا هيك هي، وهن بعدهم ذا دوميننت ذا بيست ذا اليت فايترز كلهم بيلعبوا باليو اف سي. اذا انت ميكس مارشال ارتست اكيد. فلا توصل يو اف سي انت يعني حكي شيء، انت صرت هلا وورلد كلاس. قطعت شوط. اوكي. شرحنا بطريقه ملخصه شو هي فنون القتال المختلطه، وشو كانت الفكره من تنظيم اليو اف سي. هو كان تنظيم اسس بناء على جواب للسؤال مين او شو هو احسن فن من فنون القتال، ملاكمه، كيك بوكسينج، تايكوندو، جوجيتسو الى اخره. حلو. فهاي هي، ومن الاخر ما في شيء دوميننت، بدك تعرف كل شيء. فهذا ملخص الام ام اي. انا كنت الخصها اسرع من هيك بس يلا اعطيتكم انا بسكتش. طيب نرجع لموضوع صاحبك. مين صاحبي؟ أديسانيا. وطلعته أديسانيا مش صاحبي. طلعت أديسانيا من 185. هذا الموضوع لازم نحكي فيه. طلعت أديسانيا من 185 ل 205 عشان ينافس ضد جون بلوهوفيتش. وجون جونز ليش مثل الطرطور قاعد؟ مش قاعد مثل الطرطور. جون جونز طلع من 205 لهيفي ويت، طالع على هيفي ويت. إسرائيل أديسانيا استنى لما طلع جون جونز على هيفي ويت وقال يلا هلا انا حروح على 205. راح من 185 ل 205 عشان يقهر ويغيظ جون جونز انه حياخذ البلت تبعه. وجون جونز لانه هبيله وتافه وولد حيسيب الهيفي ويت وكل الشغل اللي عمله ليوصل لمرحله الهيفي ويت ويرجع ينزل ل 205 بس عشان يسكت إسرائيل أديسانيا لانه تافه. جد مفكر انه أديسانيا نقى يروح بس عشان يقهر جونز. اشمعنى؟ لا اشمعنى استنى؟ هو مش رايح، ما بده يلعب مع جونز. هو انا مش عم بحكي هو رايح بس عشان يقهر جونز. هو كان بده يروح بس استنى لحد ما جونز ترك. جونز بنتفه. جونز حيسيبه. جون جونز حيسيبه. شو حيسيبه؟ حيسيبه يفوز ال 205 ويخلي البلت معه؟ مستحيل. غصبا عنك رح يخليه على خاطره هو. It's happening. مش حيفوز لو فاز أديسانيا ضد جان بلوهوفيتش بيفوز احتمالية كبيرة. طيب By the way he's not cutting weight. Sorry he's not gaining weight. أنا بحكي الموضوع هذا. إذا فاز أديسانيا من كل إشي إحنا بنعرفه عن جون جونز وتفاهة جون جونز وولدنة جون جونز وسخافة جون جونز، مستحيل مش حيعرف ينام الليل. حيسيب إيش ما كان في إيده وشو ما كان في قدامه وحيرجع ل 205 بس عشان ما يخليش إسرائيل أديسانيا يمشي في الحزام تبعه. لا ولد. لا لا لما طلعت الكونفرسيشن تبعت جوت شوف شو عمل. طيب سو فار السكور 1-0 ايمن. خنشوف شو حيصير اذا فاز أديسانيا على بلوهوفيتش. ما حتكون سهله بايد. بيفوز. ما حتكون سهله. بيفوز. كثير ناس are not taking بلوهوفيتش seriously. ما بعرف ليش. There's a reason. المهم حطها على جنب. اذا فاز البلت أديسانيا جون جونز رح يخليه يتسلى شوي بالبلت. ما اتوقع.
قبل ما هو ياخذ فول دومينيشن على الهيفي ويت ديفيجن، بعدين بيقول له تعال حبيبي يلا طليت شوي تعال عند بابا. انا مش شايف انه في كومبيتيشن. هلا في ناس حيزعلوا من هاي الكلمه. مش شايف انه في كومبيتيشن كتير عالي لجون جونز في الهيفي ويت، طبعا باستثناء فرانسيس انغانو. انه كلمه انه ما فيش كومبيتيشن في الهيفي ويت لجون جونز. كيف ما فيش كومبيتيشن بالهيفي ويت؟ ما فيش كثير كومبيتيشن. انا كنت لسه حستثني لك مين هم بالكومبيتيشن. لازم تستثني فرانسيس انغانو. He's dangerous to anyone. I don't care if it's John Jones or Superman. Stipe. He's not dangerous to elite wrestlers. Stipe. Really? Curtis Blades? I don't think so. Derek Lewis? Love him? لا. I don't think so. مين ضل؟ Who else? Who else? Curtis Blades, yeah, I put him up there for sure. Habib reckons Curtis Blades is the best heavyweight on the planet. Man, because Habib's a wrestler and he's biased to the wrestlers. No. Like, he doesn't give biased opinions as much as other fighters do. Maybe, man. Let's see what happens. I mean, and no, if he wanted to be biased, he'd say DC, and DC was fighting when he said that. yeah, that's true. Right. That's true. I don't know. Junior Dos Santos, he's a mixed bag. لا خلاص. Volkov? Volkov got beaten by both Derek Lewis and Curtis Blades. بس هلا his last fight عمل شغلات حلوة. Even with Jones's run in heavyweight, it's not going to be a long run. if he's going to be as dominant in heavyweight as he was at 205, if he goes through Stipe, which he will. which I think, if he had the shot, he will, because I don't think Stipe is gonna be around for John Jones. I think Stipe's got maybe one more fight left in him, which will be Francis Ngannou. If Ngannou goes through Stipe, Stipe's done. Why is he done? He's not that old, man. I believe if Ngannou goes through Stipe is going to hang it up. I based that on absolutely nothing. هلا الأخ هذا مفكر إنه Ngannou will easily go through Stipe Miocic. If Ngannou fights Stipe, Ngannou knocks out Stipe. شو رأيكم شباب جد؟ Do you think someone picks up the sport in a couple of years like that? Sure, a couple of years. He's been at it since 2014, 15. A couple of years. What are you talking about? I'm talking about the last fight he had with Stipe. The level of That was improvement 2017. Yes, you don't get that well-rounded level of improvement over 3 years in the sport of MMA when Stipe has been doing it since he was a kid. Ngannou can knock out anyone. Ya Allah. If we're talking about lucky punch, fine, yeah, he can knock out. مش حنشوفها أصلاً. بس إذا بحط أنا statistics. مش حنشوفها أصلاً. When were they supposed to be fighting? And they didn't fight. Anyway, if John Jones is as dominant at heavyweight as he was in light heavyweight, it's not going to take him that long. He's got 2 real fights. Stipe, Francis Ngannou. And we know John Jones. He's not going to let Israel Adesanya run around town with his light heavyweight belt. He's going to come back to fight him. Straight away. He's immature. He's silly. He couldn't. زعل لما حكوا عن حبيب ذا جوت. طلع 350,000 tweet. I'm the best ومين حبيب وأنا 13 defenses وهو 4. Man, the guy just retired. Let him have his minute. Let him have his moment in the sun. شو فارقة معك أنت شو خسران شو طلع من جيبتك. بس that's also what makes لأنه him a ولد. dominant champ. لأنه ولد. لا He's ولد. so competitive. He's ولد. ولدني. ما he's a different weight class. goat ما دخل different weight class. اسمع ولد. he's ولد. أنت ولد. immature. صبي. فسيبك منه. بس if he's as dominant in heavyweight as he was in light heavyweight, man, John Jones is not going to have a long run. In heavyweight, he'll win it. He'll come back down 205 to fight Israel Adesanya. Israel Adesanya at 205. I heard he's not planning to gain any weight. Why would he gain weight? He doesn't want to. He walks around it that way. Yeah, maybe. Yeah, he's very skinny. He'd walk around at 200 probably. Maybe 190. Yeah, 190, 200. Maybe. طيب خليه يا أخي. Speed advantage. Speed طوشي هاي يا زلمة هوشي. Speed advantage. أنت أكثر مني 2 كيلو أنفي. Speed advantage. خلاص هوشي خليني نتهاوشوا. Speed advantage for sure. بس برضو بيان بلهوفيتش الناس مستقلين يان بلهوفيتش. اللي عمله بدون دومينيك ريس مش سهلة.
قليل ابدا، مش قليله ضحور مش قليله، صار يترقص. مش قليله. دومينيك ريسس نجاك ماي اوبينيون. دومينيك فاز على جونز. نضحكش على بعض. هي won that fight. بس مشكله الجادجز هلا هالايام بيعطوا المصلحه somehow للي عنده البلت. ما مش فاهم، ما حدا فاهم شيء من اللي اسمع. الجادجز في اليو اف سي مع احترامي الشديد طلعوا شو عملوا ما لهم مش خص الدنيا. باخر فايت اي وحده شو اسمه فيلدر كيف اخذ كيف يعني سبليت ديسيجن. شو كان اسمه شو كان هذا بدي اعرف الجادج شو حيصير. لا هدول شو حيصير فيه. حتلاقيه في الفايت الجاي الاسبوع الجاي. ما بصير لانه مش اليو اف سي اللي بيعينوهم، بعرف الاثري كوميشن اللي بيحاسبوا هدول. ما مساطيل. بس embarrassing. The judges in the UFC generally speaking are horrible. Which is what. بس تعرف الناس بقول لك why do you leave it in the hands of the judges? Man, come on. You know how hard it is to finish a fight with anyone. كأنه الموضوع سهل يعني. أنا كان بكيفي أفوت أعمل له نوك أوت. ليش ما عملت له نوك أوت؟ أنا حبيت أسيبها للحكام. بدي أكتر من رأيي. أنا زلمة ديمقراطي. مان بلا هبل بلا عبط. أنتوا فاكرين الموضوع سهل يعني؟ واحد داخل على الحلبة بيقول لك والله اليوم أنا مش حاب أفوز لا نوك أوت ولا سبمشن. حاب أكمل 5 جولات طواش وآكل ضرب ويلتعن أبو والديه والديني وأنا آكل كتل، وبالآخر أكون شوي ديمقراطي وأدخل فيها الحكام نشوف شو رأيهم في الموضوع. يلا عاد يا زلمة يعني. The guy is trying, man. He's trying. People are trying to finish fights. Sometimes it will go to the judges. It just doesn't help that the judges. أنا بدي أعرف morons. اللي حط فلدر فاز على بس هذا مش صح. سكران. هذا مش صح. هذا شارب أو شامم أو مبرشم أو هذا 100% مش معانا، مش واعي على حاله. المهم هاي الصراحة هاي حقيقة. المهم في شيء وقع وراي مش مشكلة. كسر الشر يا أما. كسر الشر. انت حاول اطلع هاي سبسكرايب. بدنا اياها هون. لا بدي اياها هون. حطها هون يا ريت. لو تقدر تحطها هون ونغطي البوز يكون كثير. نغطي في طيب ماشي نغطيها البوز العكر، بوز الاخص. ما بيحترمني اخ. بوز الاخص ما بيحترمني. انا بقول خلينا نحكي على العرب شوي. خلينا نحكي عن المقاتلين العرب اللي هم احنا بنقول عنهم ايش؟ لا مش هدول المقاتلين حيكونوا باليو اف سي. واذا ما دخلوا على اليو اف سي في شيء غلط. عم بدقوا الباب بدهم اياكم انتم شو؟ تدفشوا الباب معهم. ما دخلوا على اليو اف سي في شيء غلط عم بيصير. حنعمل في قاع الفيديو حنحط لكم اساميهم والانستغرام بيجز تاعتهم. بدكم تروحوا على كل واحد فيهم وتعملوا له فولو لايك اد اللي بدكم اياه. اول واحد انس. ما انا انس غير اللعبه كلها بالوطن العربي. I love this guy. تواضع، شخصية، أدب، أخلاق، تكنيك، قوة. وفي عندك هاشم أرخاغ. وحش ذيب. الدقة مان فالت. فإحنا عندنا لما نقول عن واحد وحش فالت كاسر. مان هاشم يدخل على اليو اف سي غصبا عن ما بعرف مين بده يكون باليو اف سي وحيخلق ضجه. هاشم اعملوا له فولو وورجوه شوي. حنحط اساميهم كلهم. انس منير وهاشم. وعندك جراح كمان. جراح سلاوي. مان جراح الورك اثيك تبع جراح شيء مش طبيعي. مزبوط. برضه حنحط لكم اساميهم. اجين تابعوا هدول الشباب، يحضروا فيديوهاتهم، روحوا على الانستغرام تبعهم. ما تنسى العرب الموجودين باليو اف سي كمان. منير لزاز، بلال محمد. بس عشان اليو اف سي مش انه خلص اجى الدعم، لا بدنا ندعمهم هذول كمان. طبعا منير لزاز، بلال محمد. منير انا كنت عم بحكي دائما قبل شوي. منير لو انه روسي وعمل اللي عمله في اليو اف سي ما كانش قدر يمشي في الشارع. كان نط عليه فلازم صور وسيلفيز وهذا. هلا احنا ما بدناش نعمل هيك بدناش نوصل منير لهالمرحله اللي ما يعرفش يطلع من باب بيته. بس المفروض انه منير وهو ماشي في الشارع في العالم العربي مفروض سيلبرتي يكون منير. المفروض يتوقف 3-4 مرات. مزبوط. ما مش بس
الام ام اي كوميونتي يعرفه، كل حدا بالضبط. من الدكانه من السوبر ماركت، من الاولاد اللي بالشارع بيلعبوا ايه منير. وهذا ليش ما عم بيصير هذا ليش ما عم بيصير؟ هذا واجب علينا، هذا واجبنا، هذا اللي احنا اللي حنعمله. خلاص احنا اللي حنوصلهم هدول الشباب خلاص. للمرحله اللي هم المفروض يكونوا فيها، للشهره اللي المفروض يكونوا فيها، مش لانه احنا نطين على ظهورهم بدنا نكبر، لا، لانه هم بالفعل اثليتس مش باخدين حقهم عنا واحنا فانز. فهاي شغلتنا. بدنا نعمل ضجه. هاشم بده يفوت على اليو اف سي، غصبا. انس بده يفوت على اليو اف سي، بلال محمد needs our support، منير لزاز needs our support. حنعمل كل شو، حنلاقي لكم 2 3 أو 4 ونحط لكم اساميهم وتفوتوا انتوا وتعملوا لهم فولو لايك وتتابعوهم، لانه عن جد انتوا حتستمتعوا. بس عندك محمد فخر الدين وجراح سلاوي كمان، ما بصير وجراح سلاوي ومحمد فخر الدين، حنحط لكم اساميهم ويو ويل فولو ذم، وحتفوتوا وتشوفوا الفايتس تاعتهم وتعرفوا احنا عن شو عم نحكي، انه عن جد هدول ابطال عرب. وبدنا نشوفهم يعملوا في اليو اف سي اللي عملوه الروس في اليو اف سي. مزبوط. لازم يعني زي ما قال ايمن في اخر فيديو حطه، احنا 450 مليون. يعني عندك تروح على البرازيل او على روسيا هلا في كلتشر حوالين الام ام اي، بتشوف صورة ألدو بالشارع، بتشوف البرازيل. في دولة كرة أكثر من البرازيل؟ ما في. هم أكبر ناس في كرة القدم. مزبوط. بس هلا بس بنفس الوقت بياخذ من وقته وبيعطي للمقاتلين والمنافسين والرياضيين اللي من عنده. البرازيليين في برازيلي بيعرفش من هو أندرسون سيلفا على سبيل المثال؟ ما في. مستحيل بيعرفوا أندرسون سيلفا زي ما بيعرفوا بيليه. بس اليوم لما نحكي نحن منير او جراح، احنا شاطرين نعرف ريال مدريد وبرشلونه، بس لانه بقول لك انا احنا بعصب الموضوع هذا، لانه احنا دول تعون كره قدم. شوف شو اللي بيقهرني، شوف عن جد انا اللي شو بيقهرني، لانه احنا اكبر رياضه عندنا هي رياضه كره القدم. مزبوط. ولكم انتم مستعدين تذبحوا بعض على ريال مدريد وبرشلونه. شو دخلك في ريال مدريد وبرشلونة؟ شو دخلك؟ عفوا انت شو لك خص؟ اوكي تابع، حبها، احضر، بس يا ابني عندك واحد اسمه محمد بلال في اليو اف سي عم بينافس على بطولة عالم منك وفيك، يا اخي فوت اعمل له لايك، تحضروش اعمل له لايك وسبسكرايب وكم كومنت هيك وخلص، اتليست يا اخي شوية سبورت. الموضوع انا مش داخل راسي الموضوع. Thank you so much everyone for following us. حبينا نقرب على الكاميرا هيك عشان تشوفونا شوي تحسوا we're serious. Thank you guys. شكرا جزيلا على السبورت. تابعونا. طلعوا شو صار بأسبوعين. فعلا. طلعوا شو صار بأسبوعين. فعلا. عندنا استوديو. سبورت من ناس تعرفنا عليهم كم من يوم يعني. في دعم. فشكرا يا شباب. خلوكم اعملوا لنا فولو يلا. Thank you so much. بدك تحكي شيء ثاني؟ بس خلص. Peace. دبل بايسب هيك.